السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو فيديو جديد، حاجة جديدة في التيا بورتال اللي هي ديسكريبسيون سي بي اي 12 سي ا سي دي سي رولي. نشوفو جينيراليتي عليها، لي ريزو كيفاش كونفيغوريو الريزو، لي زونطري بليس لي زادريس والسورتي و لي بيت انترن، علاش كيصلحو علاش كيخدمو. هنا هادي السي بي اي ديالنا، كنكليكو دوبل كليك على ديفايس كونفيغوراسيون، دوبل كليك على لوطومات ديالنا S7-1200. كنجيو هنا كطلع لنا البروبريتي، هنا السمية سلوت راك زيرو. كنجيو البروفينات، هنا عندنا غاد دو كابل بروفينات نبروغراميو منها ونخدموها في الريزو، جميع الوسائل مضمونة وممكنة. هنا هي البروفينات، هاد هنا وين اجوتيو نتورك. تاجوتا تاني شي كدير نتورك وتكليك على اد نيو. هنايا ممكن تبدل الادريس، طيب الادريس اللي بغيتي، تبدل الماسك. هاي شي الادريس افيكتي لهاد البور ايثرنت. هنا كنشوفو لي زادريس، كاين 14 انتري انبوت ديجيتال و 10 ديال سورتي ديجيتال، دو انالوجيك سورتي و دو انتري انالوجيك انتري سورتي. باش نعرفو لي زادريس ديالنا كنجيو هنا الاي تاغ، نلقاو هادو دي بيت انترن غنشوفوهم من بعد. نهبطو لتحت، هادي سورتي انالوجيك، غادي نديرو دي بي، نسميوها دي بي. هادي نديرو température. هاي السورتي كيخدمو هادو اغلبية في لي بروسيدي انالوجيك. هادي كتكون السورتي كتحكم سوا في الكتروفان، سوا كتحكم في واحد ريزيستانس شوفونت ولا واحد بومب او بيان موتور